السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. وفي فيديو النهاردة بقى هنجرب سكن العيد الجديد اللي كان نازل في متجر الجواهر الوردية، وهنشوف لو السكن ده يستحق الجواهر ولا لا. بس قبل ما نبدأ الفيديو ما تنساش تعمل لايك للفيديو ده وتشترك في القناة عشان عايزين نوصل 600 مشترك في أقرب وقت. ومن غير حكي كتير يلا بينا. طبعا أول حاجة كده هنخش على الأحداث وهنتلاقي قدامنا المنظر ده. انا طبعا مجمع 100,143، فعادي مش مهم. المهمة الأخيرة دي كده جمعنا المبلغ بتاع السكن، هو ب1000 بالظبط. انا كنت عايز اجيب السكن ده عشان الصراحة كان عاجبني اكتر من التاني، وكنت برضه عايز اجيب المضرب ده، بس كان بيقولي المفروض لازم انواع الجوارة كمان، فقلت بقى اما اجيب التاني خلاص، عشان طبعا مفلسين من الجواهر خالص. فيلا بقى ناخد السكن بتاعنا عشان نجربه في جيم باتل رويال. انا اكتر حاجة عجباني في السكن ده الكمامة والبنطلون، بالذات الكمامة. خلينا بقى نستلم السكن. هو ده السكن، كوتشي وفلينة وبنطلون وكمامة وشعر. ده بقى السكن، هو علينا، هو على شخصية ادم. خلينا بقى ندخل جيم باتل رويال نجرب في السكن. وادينا دخلنا الجيم، وهننزل في الجيم ده على الفاكتوري نلوت، وبعد كده نخش في الفايتات. وننزل معانا ناس اهو، شكلنا كده ما نلحقش نلوت، ربنا يستر بس وما نموتش من اول الجيم. من اولها لقينا مسدسين وجي 36 احسن اسلحة في اللعبة. الحمد لله لقينا اسلحة دي الاكسام 8 تاني. عايزين بقى سلاح SMG يكون حلو. مفيش حد هنا ولا هنا؟ B90 قدامنا اهو حلو. على فكرة انا بحب B90 اكتر من الUMP، بس لو جه اليوم هاخده برضه. اليوم نادر تلاقيه في الخارطة. يلا بقى عايزين كلات، ما ينفعش نطلع كده من الجيم من غير كلات زي كل مرة. علاوي حبيب قلبي ابو حسين، انا خادمكم الصغير، انت عندك نقص بشخصيتك خلونا بقى نروح على الفاكتوري بالتوك توك الفراري ده. في حد قدامنا؟ يلا يتشوت. مجتش يتشوت، نقص لي نص دمي. معايا MP40 الحمد لله حلو. يلا طلع. خد بقى ابلع، يتشوت مش راضي يبلع، نقص لي نص دمي المفتري. بيضرب بالبيزون كده ازاي؟ نفسي اعرف. ابلع يا حبيبي ابلع، اخيرا مش راضي تموت. ازاي نقصني كل ده بالبيزون؟ نفسي اعرف. تعالى بقى تلوتك، ما ينفعش نطلع كده من غير اي حاجة. ويلا بينا نكمل في مسيرة البحث عن الكلات. مش عارف، انا بقالي ساعة بدور على الكلات مش لاقي، وشكل كده ارجع للفاكتوري تاني. في حد؟ اخيرا بلف عليك الخريطة كلها يا اخي مش لاقيك. ما هو مش بعد كل التعب ده هتفلت مني كده بسهولة؟ تضرب كمان بالصاروخ؟ انت ما تحسش يا اخي معكش سلاح؟ شكله كده كان عايز يعمل لقطة عليا، وانا بقى الصراحة مش عايز اقعد الف على كلات تاني في الخريطة، فانا شكلي كده هضطر اروح للبيت. واخيرا وصلنا البيت بالسلامة، على امل ان احنا نجيب كلات كمان.
الدروب نزل على الشجر، سبحان الله، والشجر مستحمله ازاي الله اعلم. روح اسأل جارين. كأني سمعت صوت حد جنبي اهو زي ما قلت. ارمي هنا قنبلة، عارف ان هو هيجيله من ورايا، انا عارف. ايه ده متحركش اصلا، سايب القنبلة قدامي. شو خد دي بقى عشان تحرك، هيجي من هنا، شفته؟ جر بربر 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 بربر، حط ثلج خلاص. الحمد لله كان معاه متر وعمله من زمان وخلص. كل ده لوت؟ انت معاك لوت الخريطة كلها. والله ايه اللوت ده؟ M5 ماكس وجروزة اكس كمان. والله ده انت مدلعني، ده لو منك يمكن ليت غصب عني. كده بقى ما عدلناش حجة، لازم نجيب البوية، ما انا احسن اسلحة في الخريطة. الزوم بدأ يقفل ولسه في 7 في الجيم. في حد قدامه يلا كلها كمان. الله الجروزة اكس دي والله عيبة. درع 4 كمان. انا مش عارف، انا جاي لويت واحنا اصلا في اخر الجيم. اوف، ده انا طلعت واقف بين فايف واحد هناك اهو. يلا واحد جنبي، يلا ها اضرب اضرب. ايه مش راضي يترفع ده بقى، لازم انا اروح له بالام 5. حط التلجة في اخر لحظة. ده هو كمان معاه ام 5. حلو، ام 5 لام 5 ونشوف مين اللي يفوز. اصلا ما عادش الا انت واتنين غيرك، يعني خلاص الجيم البوية على الابواب. مش انت بقى اللي هتيجي وتخسرني البوية. ايه ده بتعبي في دمك قدامي؟ طب خد بقى، بس الصراحة كان هيموتني. يلا ما عادش الا اخر 2. ايه ده في واحد من الاتنين اهو. يلا لازم انا اروح له. اطلع بقى وخليك راجل، انا سامع كلامي. كسروا لي الدرع الله يخرب بيتهم. هو فين؟ هو لسه ورا التلجة؟ ده انت يا اخي عندك صبر، نكسرها لك بقى. ارمي بقى المسدس ده، ما عادش فيه طلق اصلا. ايه ده؟ ايه الصوت ده؟ ده طلع لي. طب تعالى، عايز تغدرني؟ عايز تغدرني، تعالى. اليوم مفيش صوت، دمه تفة، لو تفت فيه هيموت. ابلع علوبي. يلا لسه واحد بس، اخر واحد. اخر واحد فين؟ يا رب الاقيه بسرعه، ما عادش ادور على الخريطه كلها، عشان انا عارف اخر واحد ده بتقعد تلف عليه الخريطه كلها وفي الاخر يطلع بوت. في 10 بيتفرجوا عليا، والله احسن ناس. يعني بعد اللف ده كله وفي الاخر رجعنا للبيك. البيك دي منبع الناس، وهو لقينا اخر واحد في البيك. ويلا سونيا، خلاص مبروك علينا البيك. ولو وصلت لحد هنا من الفيديو اعرف انك اسطورة، وهتعمل لايك واشتراك دلوقتي، وحتى لو ما عملتش برضو انت اسطورة. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو، واشوفكم في فيديو جديد. سلام.